السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم كيكه من اروع ما يكون، من بين الكيكات الاكثر طلبا عندي، حماقوا عليها الكليان وكيطلبوها بكثره. ممكن انكم تحضروها لوليداتكم او تعتمدوها كمشروع مربح من المنزل. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجوا 4 ديال الحبات ديال البيض اللي نكونوا خرجناهم من قبل، يعني يكونوا بحراره المطبخ. وغادي نضيف ايضا قبيصه ديال الملحه. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنسونيش من الاشتراك وتضغطوا على زر لايك هكذا باش الفيديوهات ديالي تطلع للناس اخرين. وغادي نضيف كاس ديال السكر سنيده وكيس ديال الفاني، وغادي نطرب هاد المكونات مزيان حتى يبان ليا داك البيض تغير اللون ديالو وتضاعف الحجم. ممكن انكم تخدموا بالطراب او لا بالخلاط الكهربائي باش تربحوا الوقت. هنا غادي نبدا نضيف يعني في الباقي ديال المكونات. عندي كأس ديال الزيت، غنضيف الزيت ونخلط مزيان حتى يبان لي ينسجم مع المكونات. هاد الكيكه هذه درتها بمذاق الحامض وكنحضرها يعني بزاف ديال المذاقات وبزاف ديال الاشكال وبزاف الكريمات. الا كنتو مهتمين يعني وعجبوكم خليوها لي في التعاليق نشاركهم معكم، ونشارك معكم ايضا الثمن البيع اللي مهتمين بهاد المشاريع هكذا من المنزل. بالنسبه لهنا عندي 4 كاس ديال عصير الحامض، خففته بالماء، الماء اللي يكون دافي. وغادي نخلط مزيان. عندي هنا معلقه ديال قشور حامضه، وغادي نبدا نضيف الطحين بشويه بشويه. الطحين ضروري نغربلوه مزيان هكذا قبل ما نديروه في الكيكه. بالنسبه للكميه اللي هزت لي هاد الكيكه 2 كيسان ونص. نتوما ديروا يعني على حساب النوعيه ديال الطحين، ولكن في الاغلب يعني الكيكات هاد ديال المول هذا يعني كيهزوا من بين 2 كيسان حتى ل3 ديال الكيسان ديال الطحين، ما غاديش تفوتوا هذا القياس هذا. ضفت 2 كيسان ونصف ديال الكاس الاخير غادي نضيف معاه خميره الحلويات. درت هنا 2 الاكياس ديال الخميره يعني 16 غرام. وكنبقى نضيف يعني الطحين بشويه بشويه وانا كنخلط. بالنسبه لهاد الخماره انا دوزتها من الصفايه. كيكونوا بعض المرات هكذا متحجرين، فاش كنديروا في الكيكه كنلقاو صعوبه باش دوك الكويرات ما كيبغيش يذوبوا لنا في الخليط وتيبقاو باينين في الكيكه. يستحسن يعني دائما دوزوهم هكذا ماشي صفايه. شوفوا معايا شحال ديال التكتلات هكذا متحجرين، راه كندوزهم هكذا بيدي بصعوبه باش دازو من الصفايه. وهنا انا راك شاعله الفران تيسخن من قبل. كديرها في الفران يكون سخون ومن بعد نقول لكم علاش. كنبقى نخلط حتى كينسجم داك الطحين مع الخليط. وهنا راه ضفت واحد المعلقه صغيره في الاخير ديال الخل، غير ما تصوراتش داك المقطع ما عرفتش علاش ما تسجلش. وهنا الخليط يعني شوفوا معايا مزيان القوام ديالو كيفاش داير. يعني الكيكه كتبغي القياس ديال الطحين يكون مضبوط، وهذا يعني سر من اسرار نجاح الكيك. الا خففنا الكيكه نديرها في الفران كتبان لينا طلعات ومن بعد كتهبط. وفي نفس الوقت الا كثرنا الطحين كثر من القياس كتجينا الكيكه مطقسه وما كتجيش هشيشه. هنا عندي البول. داكشي قلت لكم شعلت الفران من قبل حيت هاد المول الكرانيت ثقيل، يعني كيبغي الفران يكون سخون باش ما تاخذش ليا الكيكه واحد الوقت طويل في الفران. انا بالنسبه ليا كندهنو غير بالزيت ما كنرشوش بالطحين. نتوما على حساب يعني النوعيه اللي عندكم. او هذا الشكل هذا ديال الشكل راه متوفرين يعني بواحد الثمن مناسب بالحق، ماشي غرانيت يعني الالومنيوم، حتى هما يعني فيهم نفس الشكل. وصراحه هاد الديكور هذا كيجي زوين وراقي في الكيكه، كديروها فيه باش مزينتوها كتجي المنظر ديالها زوين بزاف. وممكن هاد المكونات اللي عطيتكم اللي ما عندهاش هاد المول ممكن تخدمي باي مول عجيب عندك، راه كتجي رائعه. وهاد الاضافه ديال اللوز راه كتعطي واحد البنه اللي زوينه بزاف. وغادي نصب الخليط ديالي في المول وندخلها طيب في الفران. من بعد ما تكون الكيكه ديالي وجدات تقريبا خدت معايا في الفران مده ديال 45 دقيقه كانت واجده، لانه الفران كان سخون من قبل. هاد المول هذا الصراحه كيشدوا الوقت شويه ماشي بحال المولات العاديين. من بعد ما طابت الكيكه ديالي دزت باش نوجد الكريمه اللي غادي نحتاجو فيها 2 الكؤوس ديال الحليب، 2 كيسان وربع اللي احتاجيت في هاد الكريمه هذه. وغادي نضيف 3 المعالق ديال النشا مايزينا.
وغادي نضيف 3 المعالق ديال السكر. بالنسبه للحلاوه تقدروا تزيدوا، انا هاد 3 المعالق السكر جات حلاوه اللي متوازنه، يعني ماشي ديك الكريمه اللي كتقهر بالحلاوه. هنا ضفت راس معلقه هكذا ديال النكهه ديال البرتقال، ضيفوا فلون هكذا ديال الفاني اولا ديال الموز اللي متوفر عندكم، وممكن انكم تنسموها غير بالفاني. انا هنا الكريمه راه درتها فوق النار اللي تكون مهيله مع التحريك المستمر حتى كتبان ليا ولات كريميه هكذا وعاقده بهذا الشكل هذا. غادي نزيد فيها معلقه ديال الجبن. هنا هذا الجبن ديال الاكل اللي ما متوفرش عندها ممكن تستغنى عليه او تعوضيه بواحد القطعه ديال الجبن هكذا، داك الجبن المثلث. وغادي نصب الكريمه ديالي مباشره فوق الكيكه، وتكون الكريمه يعني باقا سخونه. نحاول هكذا نحركها مزيان باش تستوي من الوجه ديالها. انا هنا دخلتها للثلاجه واحد المده تقريبا ديال نصف ساعه حتى بردات، عاد غادي نزينها معكم. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، زينوا يعني وتفننوا كيف ما بغيتوا. انا هذا هو التزيين اللي درت صراحه، تزيين بسيط وجا يعني الشكل ديالها راقي وجات زوينه بزاف. زينتها بقطع ديال الحامض مع داك الحبوب ديال الخشخاش، وكان عندي هذاك العقيق، وجا الصراحه الشكل ديالها المنظر ديالها راقي وراه كتبان يعني في الواقع احسن من التصوير. في الاخر ديال الفيديو كانت ضعفت شويه عندي الاضاءه، كتجي من اروع ما يكون. كنتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم. وبالنسبه للاخوات اللي بغاو يخدموها هكذا كطلبيه، بالنسبه للثمن ديال البيع كتخرج من بين 60 حتى ل 70 درهم على حساب شنو درتو فيها. واش درتو ديك الاضافه ديال اللوز، انا راه ضفت واحد الكميه محترمه على حساب شنو الاضافات اللي ضفتو وشنو التزيين اللي غتزينوا. ممكن انكم تزينوها بالفواكه او بالمكسرات. وإلا كنتو مهتمين وباغين يعني نعطيكم بزاف ديال الانواع ديال الكيكات مع الاثمنه ديال البيع، خلوها ليا في التعاليق. وحتى لهنا كنقول لكم مع السلامه حتى الفيديو قادم ان شاء الله. وإلا بقيتوا معايا حتى لهنا ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه وتخليو ليا تعاليق محفزه. وغادي نخلي لكم صور بعض الكيكات اللي حضرتهم معكم، غادي تلقاهم متوفرين على القناه. ومع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.